طيب حنحضر مع بعض كيكة الأناناس بخليط بيتي كروكر بطريقة كتير سهلة. المرة الماضية لما استخدمت خليط بيتي كروكر حكيتولي ميسة ليه ما بتلتزمي بالأشياء اللي ورا؟ حكيت لكم لأنه بيطلع ألز. مثلا هنا حكي لكم ضيفوا مية وزيت وبيض، أنا بضيف بيض وزيت بدل المية. مثلا لو بدي أعمل كيكة شوكليت بضيف حليب، كيكة أورنج بضيف عصير أورنج. لو بدي اليوم مثلا أعمل أناناس بضيف عصير الأناناس اللي موجود بعلبة الأناناس. لو بدكم تعملوا كيكة كرك ضيفوا حليب كرك، زي هيك. غيروا المية حسب النكهة اللي انتوا حابين تعملوها. وبضيف طبعا معلقتين طحين كبار، هدول المعلقتين ما بيخلوا الكيكة طرية، بيخلوها هيك هشة ولذيذة. وبضيف طبعا معلقتين طحين كبار، هدول المعلقتين ما بيخلوا الكيكة طرية، بيخلوها هيك هشة ولذيذة وما بتتفتفت معكم وقت التقطيع. طيب اليوم لكيكتنا حضيف كوب من عصير الأناناس، 3 كوب زيت، 3 بيض، معلقتين كبار طحين، وعندي هنا معلقة كبيرة لبن زبادي، وحضيف علبة الأناناس طبعا حنحتاجها. وهنا للقاعدة حنحتاج سكر بني وزبدة طبعا كتير منيح عشان نحطها في القالب اللي حنعمل فيه. طيب حطيت البيض والزيت وحطيت عليهم كمان عصير الأناناس والزبادي. طيب حطيت خليط بيتي كروكر، حضيف الطحين واكمل خلط. خلاص عنا الخليط صار جاهز. هنا دهنت القالب كتير منيح بالزبدة او ببخاخ الكيك. عندي السكر البني حطه بعد الزبدة، وقطعت الاناناس بهذا الشكل عشان تلبق مع شكل القالب. لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة.